منظر ومذاق، وجديها لغداك او العشاك، يعشقها الصغير قبل الكبير، وبمكونات تناسب كل بيت. غادي ناخذ المقيله وعلى نار مهيله فيها زيت زيتون، الكفتة اللي غادي نشحروها من بعد نخليوها على جنب. وفي نفس المقيله غادي نضيفو زيت زيتون، البصله اللي قطعناها، حبه ديال الخيزو اللي مقطعات قطعات صغارين وبزاف، عويدات ديال الكرافس اللي قطعناهم اللي كيعطينا مذاق يا سلام، فصوص ديال الثوم اللي غنحكوهم ونخليو الكل يدبل. من بعد غادي نضيفو الكفتة ديالنا اللي شحرناها مع حبه ديال المطيشه اللي حكيناها، طماطم مركزه، التوابل اسفل الفيديو كيف العادة، ونخليو الكل يتشحر على نار مهيله. ناخذ البطاطا مسلوقة نطحنوها في طحانه يدوية، نضيفو ليها الزعتر، صفار بيضة، الملحة، الابزار، النشا، الزبدة، وكذلك كمية من الجبن، ونعجنو الكل مزيان. ناخذ الصينية ديال الفران مدهونه بالزبده، نشكلو كطبقه اولى، الطبقة الثانية الحشوه اللي حضرناها من قبل، اما الطبقة الثالثة غنتفنوا فيها وكيف ما بغينا. نطيبوها على درجه حرارة في الفران 190، كيف طيب لينا وتاخذ اللون اللي بغينا نقدموها لينا، وبالصحه والراحة. وما تنساوش تجربوا وصفتي.